خصهم يفتحوا لك شي مدرسه. ايوب افريكانو، السلام عليكم. وتجاوب على كاع الاسئله وما تقول لا لا مشينا مشينا كتبان ظريف. ياك المرضي. انت كتبان ظرفوفي. ظريف ديما. تجاوبني بالزربه العين. شنطان. جيتي من طنجه. طنجه. كاين شي بايس راه خاي شنايدر ايضا. غير تهلا فيها. اجي قالوا لي عندك مع كور شي بركه. شي بركه تراكا البلاك. ريالي ولا برصاوي يا خط طنجاوي؟ ريال. شكون احسن لاعب عندك؟ بنزيما. هذاك كيلعب اي حاجه الا كره، كيجيب الفقصه. الصراحه لا. برافو. صمكتي لي ودني. الله لا شزقه لا الدراري. سبيتيها في الدراري. الصراحه لا بعيده. مزيان عندك داك الديسك ديال هومي، ناري نسيت تليفوني. مزيان بحال الكاميرا ديالك. هادي بقى حل فمك وكضحك غتحط من الريكورد السيزون. ما ردت لا شي بال هذيك. واش شتي صحابك خواو بك ماشي ديال العشره؟ العشرة. وبقى معول عليهم. انا غنسرحك عاوتاني. اجي كاين شي جديد مورا وانا مالي. مليان. سميتها مالي انا. مليان. وكان كيسحب ليا وانا مالي. سرحتي. وعندك تجيب الربحه واخا بوندا. جلس بلاصتك الله يرضي عليك. نقول لك واحد الحاجه كنت كنقول زعما نجي وما جيتيش. زعما نشوف نعمل معك شي حاجه راه والو. لا درتي. سير كمل. وانت راه تعلي مكمل. والمهم امتى غتلوح الجديد؟ ترجع لطنجة. يلا نوضو بلوكي النمره بلا ما تصوني. سلامه.